بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة معانا مصنع من العمالقة بتوع المحلة في الفوط والأطقم، مصنع ديوريل. مصنع ديوريل يا جماعة من أقوى مصانع الموجودة شغالة في الفوط وأطقم السراير كمان. بس النهاردة هنتفرج مع بعض مع تشكيل الفوط اللي نزل جديد، فوط كبير، فوط مطبخ، فوط تواليت. هنتفرج مع بعض والسمح هيفرجنا على اللي موجود. طبعا الفوط اللي هي الدرج التالت، الدرج رجع تاني موجودة، اتوفرت بكميات الحمد لله. فوط المطبخ، فوط بقى بأشكال مختلفة هنتفرج عليها مع بعض اهو. بس ما شاء الله التشكيل كامل يعني. بس السمح النهاردة يفرجنا عليه حاجة حاجة، وهنفتح كمان نشوف الفوطة شكلها ايه وحجمها عامل ايه والمقاس وكل حاجة. وهنبدأ حالا. السلام عليكم يا السامح. ايه الاخبار؟ الله يخليك. الحمد لله. نشوف بقى الشغل ديوريل اللي نزل النهارده. يلا يا باشا، احنا هو في ديوريل شق فوط وشق اطقم سراير. النهارده هنفرجك على تشكيله كده من الفوط بتاعته، والملايات هنخليها فيديو تاني صغير بقى ان شاء الله. خلاص يلا نبدا نبص على الفوط كده بانواعها. نبدا يلا يا السامح. نبدا كده يا باشا، خلينا نبدا من هناك كده يا محمد. نبدا الاول بالحاجه اللي هناك. خلاص يبقى هنبدا من الاول برضو، نجيب الشغل كله من اوله. ماشي اتفضل. ما شاء الله ما شاء الله. شايف التشكيل النهارده حلو قوي. عايز ابدا لك بالالوان دي. الشكل ده حلو كده وشغل جديد. دي حاجه جديده ولسه الفكره بتاعتها اول مره تنزل. شفت يا باشا الفوطه عامله ازاي؟ لا ما شفت شاء الله. الالوان بتاعتها. بص يا جماعه، بص على الالوان. هات لي كده كتر الزباق. وطبعا احنا قلنا يعني المصنع ده ديوريل ما شاء الله، الخامه قطن 100% بشغله والوانه وتشكيله دايما جديد. بالظبط يعني، زائد ان هو الخامه عاليه. اول مره يا باشا المصنع يعمل الاشكال والوان الفوطه دي. سلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. بص ما شاء الله. شفت يا باشا؟ ما شاء الله. لا الشغل حلو قوي. بص يا جماعه الفوطه عامله ازاي، ده كلها ما شاء الله. ما شاء الله زي ما انت شايف كده. بص بقى الفوطه يا محمد كده، انا عايزك تجيبها لي كده. بص الفوطه يعني، بص شفت يا باشا دلع. انا عمال ارجع عشان تبان اصلا حجمها ما شاء الله، المقاس بتاعها، الخامه بتاعتها والربره. الخامه بقى ما فيهاش كلام طبعا، لان المصنع ده محترم وخطه وفازه دايما كويس. تمام. نبص ما شاء الله يعني الشغل بتاعها عالي قوي. وش وظهر يا محمد. الظهر بتاعها بقى حكايه. الفوطه عامله ازاي؟ حكايه فعلا يعني. ما شاء الله. لا شغل حلو، شغل دايما نعمل الافكار الجديده. بالظبط. تمام كده يا محمد. شفت الالوان، بقيه الالوان بتاعتها. نبص الالوان طبعا ايه، حتى الالوان بتاعتها. بس العروسه اللي بتحب تتميز وتحب تاخد الالوان الجديده، ده شغل العرايس فعلا. تشكل الدولاب بتاعها زي ما انت شايف كده يا محمد. الوان كلها في منتهى الجمال. الناس تقول لك بقى الالوان تحس الفوط ان الوانها كلها واحده. لا ده شغل مختلف خالص. مفيش مانع انها تاخد علبه من وسط التشكيل بتاعها بالالوان دي. بالظبط. شفت يا باشا الالوان دي برضه بص برضه يا جماعه الشغل ده كان بينزل منه شبيه بيه قبل كده، بس ما كانش بالجمال، ما كانش بالالوان دي بالظبط. دي فعلا وسط التشكيل بيبقى حلو قوي. شوف الكتر يا باشا. هنبص برضه على الفوطه دي حلوه قوي. الشغل اللي هو البلابل ده اصلا بيعجب العرايس. بص قبل ما افتح الفوطه هات الكنار بتاعها كده. شفت يا محمد؟ نبص الاول. ايوه بص الشغل. شفت يا باشا؟ نفتحها بقى كده ونبص عليها. ما شاء الله برضه. لا شغل جديد وشغل جميل قوي يعني. مش ما شاء الله محمد. اللي يشوفها ما يقولش فوطه. والوان ولا احلى من كده يعني. بالظبط. افرض لك برضه كام واحده منها كده وانت قارن الالوان بس شوف. لا شغل عالي قوي ما شاء الله نازل. احنا بنصور مصنع يا جماعه اهوت، يعني كل تشكيل جديد بيخش مع التشكيل الموجود اللي قبل كده. والناس لو اول مره الناس تتفرج علينا يشوفوا الفيديوهات اللي قبل كده يلاقوا احنا دايما بنركز على شغل كل مصنع لوحده. بالظبط. احنا بنعرض مكمله في فيديوهات كامله لفوطه مثلا مع طقم، بس احنا بقينا نركز الفتره الجايه دي ان شاء الله على كل تشكيل مصنع لوحده. بالظبط. تيجي انت بقى براحتك يعني، تيجي العروسه او تيجي التاجر تشكل زي ما انت عايز. تخش قسم الفوطه زي ما انت شايف كده يا محمد، يعني ولا احلى ولا اجمل من كده. عندنا قسم الفوط في اتنين ما شاء الله، قسمين فوط. تمام كده يا باشا. والناس يعني بصراحه اللي بيجوا يعني قالوا ان موضوع الفيديو ان احنا نعرض حاجه كده بيفيدهم حتى في الشحن يعني. تمام يا باشا. شفت يا باشا الالوان؟ شفت الفوطه الجميله دي ما شاء الله. لا الشغل عالي، بتاعها رائع. ممتازه. تمام يا باشا.
تمام. في نشوف برضو موديلات تانية، حتى شوفوا هنا شغل الفوط اللي هي العاديه خالص برضو. حتى الوانه في الطبيعه الالوان اللي هي العاديه الثابته، الوان رايقه خالص زي ما انت شايف كده. وبرضو شغل الفوطه فيها شغل كتير ولا يعني احلى من كده. جوبير وحرير وكل حاجه موجود فيها. تمام يا باشا. شفت بقى تشكيل كل علبه مختلفه عن الثانيه. يعني ده علبه بالوان ودي علبه بالوان. بنحاول برضو نوقف الصوره يعني ايه ثانيه كده عشان اللي عايز يعمل سكرين شوت. التشمير منها يا استاذ محمد ما شاء الله. بصوا يا جماعه الالوان عن قريب، جمال درجه اللون هنا عامله ازاي. زي ما نقول درجات الالوان في الملايات بتبقى درجات العمريه القطن. ودي الحمد لله اللي احنا بنتميز بيها بالظبط. درجه اللون بتضحك كده. شفتوا في الفوطه هنا على درجات عامله ازاي. لا ما شاء الله. شفت الزيتوني ده يعني والله نقف عندها شويه بالظبط. شفت جمال الالوان يا استاذ محمد. جمال وفي شغل معمول في شفت يا باشا. شفت الوان ثانيه. بص يا باشا دي الوان ثانيه. بص كل علبه يعني لو جبنا العلبتين كده مع بعض اهو ما شاء الله. انا بتفرج معاك يا استاذ محمد، احنا فاتحين كده كده وبنتفرج معاك. الشغل لسه مفتوح حالا يعني فعلا الالوان بنقف عندها لما بتعجبنا كده، يعني لازم نشوف الالوان على الطبيعه بالظبط. وزي ما قلنا في الفيديو يا جماعه مصنع ديوريل ما شاء الله عليه يعني مصنع من اقوى المصانع. احنا جايبين كرتونه من كل رسم يا استاذ محمد عشان نتفرج ونشوف كل حاجه، ما يبقاش الموضوع زحمه عندنا. بالظبط. جايبين كرتونه من كل رسم زي ما انت شايف كده. شفت يا باشا المقاس ده نص بشكير. دي الفوطه اللي نص بشكير يا جماعه. لسه 70 في 140 برضه. شوف الشغل فكره جديده والرسومات كلها لسه اول مره تنزل. لا ما شاء الله بفضل الله اول مره تنزل على الحمد لله. في مول الشناوي دايما يا جماعه بنشوف كل جديد ونجيبه، ومش اي حاجه جديده، احلى حاجه لازم تكون موجوده. بصوا يا جماعه تفصيله، كل تفصيله صغيره كده بتلاقي ما شاء الله تميز نفسها وتبقى عندها دايما حاجات مختلفه او جديده ما تشوفهاش عند حد. بالظبط. بفضل الله هو تلاقيه موجود عندنا يعني دايما. الحمد لله احنا سابقين في الموضوع ده، وبنحاول دايما نجيب اللي يرضيكم واللي يعجبكم. شوف الالوان يا جماعه برضه انا اقف على ثانيه كده على كل علبه عشان اللي حابب يعمل سكرين شوت اهو. شفتوا درجه البامبا البودره عامل ازاي. جميل. بص يا جماعه بنقرب عشان نشوف برضه حجم الوبره بتاعه الفوطه عامله ازاي. الشغل ده قطن 100% مفيش كلام عليه. ماشي. نشوف برضه دي سفره. بص حتى رسوماتها كلها بقى زي ما انت شايف كده. يعني بص حتى شغل السفره عامل ازاي. جمال والله. رسمه بطه ورسمه موزه رسمه ديك زي ما انت عايز بقى. ودي فوطه الحمام اللي هي كانت عندنا قبل كده، دي تكرار بس كانت ناقصه بقى لها فتره ما كانتش موجوده، كانت بتطلع مع عرض العروضه. وكانت دايما مشتركه مع العروض كلها، فكانت دايما بتخلص على طول. كانت دايما قدرنا نوفر منها يا جماعه. الفوطه انا لسه قلت في اول فيديو ان الفوطه الحمد لله بقت متوفره هنا بكميات يعني. يا باشا هي ده عباره عن درج صندوق كده بالظبط. تمام اهي تحفه. مش علبه تواليت. تمام كده يا محمد. جميل ما شاء الله. الشغل المره دي حلو قوي. شفت يا باشا بقى ده تشكيل هيعجبكم. بصوا ده مقاس فوطه 50 ده الصغيره. تمام اهي. بص برضه نقرب عليها شوف الشغل عامل ازاي فيها، ونشوف منها الوان او تشوف كام علبه كده منها والسما. حاضر يا محمد. يا باشا الوان ثانيه اهي. بصوا والوان ثانيه اهي. الفوطه اوقات ناس بتسال على الفوطه، يعني العلبه يبقى فيها فوطه بيضه. بص عامله ازاي. درجات الالوان بتبقى رايقه كده بالظبط جميله كده بتشد النظر يا محمد. تمام ماشي نكمل. ودي فوط مطبخ. دي مطبخ جميله. بص قرب عليها كده تشوف عشان الخامه عامله ازاي. بص يا جماعه دي فوطه مطبخ. وبره فوطه قطن، وبره فوطه كبيره بس احنا عاملينها مطبخ. ايوه بالظبط. يعني مش بنستقلب اي حاجه. فوطه المطبخ فوطه التواليت عندنا زي ما انت شفت كده يا محمد. بالظبط. شفت رسومات المطبخ عندنا قد ايه؟ لا ما شاء الله التشكيل هنا في هنا يا جماعه قسم كامل لفوط المطبخ والتواليت، يعني كامل قسم مكان كامل كده بس لفوط المطبخ والتواليت. شفت يا باشا تحفه ما شاء الله. شفت يا محمد. اللهم صل على النبي يا جماعه. الشغل المره دي عالي قوي يعني. بص الرسومات جميله اهي. شفت المطبخ برضه ده الشغل اللي هو شغل طقم سرير مش شغل فوطه مطبخ. ايوه شفت يا باشا. يعني اللي يشوف دي عندك في البيت كده فوطه مطبخ والله ما يصدقش. بص جمالها وبص الوبره اهي قطن 100%. تمشي مطبخ وتمشي مناشف صغيره لايديكي. بالظبط. تمشي سفره لانها راقيه قوي رسمتها زي ما انت شايف كده يا محمد. جميل. تمام. نكمل بقى يا باشا المقاس 50. المره دي احنا مركزين عليه قوي لان ما شاء الله رسوماته كلها هتعجبك. كل رسوماته حلوه. والفوطه 50 حلوه يعني. مقاس 50 في متر ممتاز حلو. مقاس صغير وحلو. بالظبط. والعروسه دايما بتكتر من 60 بس ال 50 برضه مفيش غنى عنه. تمام. يعني بيتاخد اكتر من المقاس 70. تمام يا باشا. شفت الالوان. هي العروسه لما تحب تشكل الثلاث مقاسات طبعا الحمد لله متوفرين في كذا مصنع، يعني شوفوا مصنع واحد ما شاء الله منه كام تشكيل. للناس اللي بالك هنا بال 40 مصنع.
الحمد لله. خد بالك يعني مصنع واحد، شوف ده تشكيل بس من بالظبط. الحاجات الجديده غير الرسومات الموجوده بتاعته اللي كانت موجوده قبل كده. فلما تيجي تاخد مثلا عايز 10 علب، عايز 15 علبه، بفضل الله هتلاقي تشكيل كبير قوي زي ما انت شايف كده. بالظبط، لو عايزه تشكيل مصنع واحد موجود. شفت يا باشا الرسومات بتاعته؟ ده اللي هو بيحبه يا جماعه، شغل الهاند ميد باتقان بقى، وشغل متكلف عليه، مش شغل خفيف. تمام. شفت يا باشا؟ ما شاء الله. ماشي نكمل. بص بقى الرسمه الجميله دي. دي جميله، دي تحفه، نعدلها كده جميله. ايه رايك يا باشا؟ تحفه ما شاء الله. شوف يا جماعه الشغل اللي هو رايقه وتشكيل ما شاء الله، حاجه عنب خالص. العرايس اللي بتيجي تسال على اللي هو شغل الفوطه اللي فيها حرير اهو، ما شاء الله يعني. ورسمه الفوطه هاديه خالص. بالظبط. شفت الالوان يا فندم؟ نكمل. شفت يا باشا الالوان؟ يا جماعه شفت يا باشا؟ بنثبت حاجه من فوق يعني، العلبه على بعضها، عشان برضه تاني اللي عايز يعمل سكرين شوت يبقى الموضوع سهل عليه شويه. يلا نشوف ده يا محمد. برضه ايه الله تشوفوا. بص الشغل ده بقى، بنبص عليها كده بالراحه. تمام. نتفرج على الوانها. ده مقاسها ايه؟ 50 في متر. 50 برضه. 50 في متر. انا مركز لك على المقاس ده خالص. تمام. انت هتحس ان هو تطريز الطقم مش فوطه. بالظبط. لا ده مش فوطه خالص. شغل الطقم اللي هو العمليه اللي هو منه فيه الشغل البسيط قوي اللي احنا بنحبه ده. بالظبط. هو تحس انها في الفوطه، مش فوطه ساده يعني. بالظبط. باين معاك يا محمد الشغل ده في لا باين جدا اهو. بس يا جماعه كل ده شغل في فوطه واحده يعني، ما شاء الله. شفت يا الالوان؟ الوان اللهم صل على النبي، جميل ما شاء الله الشغل. شفت يا استاذ محمد؟ يا جماعه احنا يعني شوفوا عندنا على القناه كام فيديو للفوط بس يعني، الحمد لله. حابه بقى اللي عايز يشوف اللي هي الصور بتاعت الفيديوهات اللي قبل كده موجوده ومتاحه، انزل كمل عليها وشوف بالظبط. ما هي الميزه معانا، احنا بنحاول نوفر للناس اتفرجوا براحتكم كانكم عندنا في المكان بالظبط. وناوي المحله الكبرى طبعا عشان العنوان للناس اللي اول مره تشوفنا وتتابعنا. احنا قدام مجلس المدينه مباشره خلف شركه الامل مول الشناوي، شارع البحر. شارع البحر اللي هو الشارع الرئيسي، شارع في المحله واكبر شارع. يعتبر اللي بيوديك على مجلس المدينه الرئيسي، مفيش غيره. تمام. شكرا. خلي بالكم دايما من السماسره اللي بتقف على الشوارع وتقول لك تعالى والكلام ده. بالظبط. معاك ارقام التليفونات تابع، او الوصف سهل خالص هيوصلك بسهوله يعني. اوصل وما تقرب من المحله بس يعني كلمنا وهنتابع معاك ان شاء الله لحد ما تيجي عندنا. شكرا يا سامح على الفيديو الخفيف ده النهارده. ان شاء الله نشوف فيديوهات ثانيه بقى ان شاء الله. ما تنسوش الاشتراك بقى ادعمونا يا جماعه. الناس اللي اول مره تشوف الفيديو ده تشير القناه وتبدا تتابع الفيديوهات اللي قبل كده. تمام. وشجعونا بقى باللايكات والفيديوهات والحاجات دي. شكرا يا سامح. الله يخليك.